السلام عليكم المشاهدين الكرام ديالنا، خوتي العزاز، نتمنى تكون في احسن الاحوال. مرحبا بكم. واحد العرض، هذا العرض كيخص بواحد appartement فيها الدعم، محفظة ومسجله فيها الدعم اخوتي، كتواجد بالطابق الثالث، راه كاين l'ascenseur. لاحظوا معنا خوتي، راه الدرج ممتازين، appartement راها مفينيه، فيها ثلاثة د البيوتا وجوج فراس وجوج بانكوات، الدرج بالرخام وجليج l'inox في الدرج اخوتي وب l'ascenseur. الناس اللي مازال ما شراو بالدعم، هذه نصيحة مع اخوكم عبد العزيز، الناس يستغلوا هذه الفرصة وما يضيعوش هذه الفرصة. هذه راه همزه بين يدكم اخوتي، ثلاثة البيوت على بركة الله. كما العاده، شعار ديما جديد، انتم جالسين ديركم وانا كنتسرى بلاصتكم. واليوم بالضبط بالقرب مركز تجاري يعني ماكرو، اتقداو بالبنسوده. هاد appartement الطابق الثالث، جوج واجهات، راه فيها ثلاثة البيوتا. تابعوا معنا الفيديو من البداية حتى النهايه، فليس امرا ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا على بركة الله. كندخلوا كنلقاو en face معنا الصالون، الصالون تبارك الله مضاوي ومشمشه. l'appartement جوج فراس، لاحظوا اخوتي، هذا هو الصالون ديال l'appartement، راه الصالون فيها ممتاز، اجي على الشارع. كي كتدخل على الباب مباشرة كتلقى الصالون خوتي. بالنسبة للصباغه والجي جايين dégradé، جايين assorti، appartement راها ضاويه ومشمشه. الناس اللي كتقلب على الدعم، هاد l'appartement راه في ثلاثة د البيوتا والصالون، جوج بانكوات وطواليت وحمام، كتواجد بالقرب من سودا بتجزئه سيتي مدريد بالضبط اخوتي. هذه هي الدخلة الباب ديالنا كما لاحظتوا معنا، يعني جاية الكوزينة والبيوتا معزولين، يعني بكي يدخل الضيف مباشرة للصالون. اعزكم الله، هنا كنلقاو الحمام والطواليط روميه، حمام مجلش كامل. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد l'appartement، وهذه سده فوق الحمام. غنطير في هاد l'appartement ديالنا، l'appartement راها ضاويه مبهجه خوتي. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على الدعم، راه نصيحة اخويه، اشتري اخويا على ما ارتاحيت النفسي ديالك اشتري. استغلوا هاد الفرص، راه الدعم راه ممكن يوقف اي لحظه، راه ممكن. الناس اللي كيقلبوا شو الدعم، الله يفتح على الجميع، الله يخلي الجميع. ماشي اخويا لا يدي غير فين ما ارتحيتي، انا كنهضر معك كاخ، كصديق، كنصيحه اخويه. وهذا الكوزينة ديالنا مجلجه كاملة حتى السقف، البلاكارات الفوق. انتم المشاهد الكرام ديالنا، appartement راها داويه خوتي العزاز. هاد l'appartement كتواجد بتجزئه سيتي مدريد، بالقرب مركز تجاري، اتقدوا يعني ماكرو بن سوده. هذا البيت الاول، فيها ثلاثة البيوتا، الشرجم ديالها على الفرصاد اخوتي. واحد المعلومة الخوت، بالنسبة للدعم راه ممكن يوقف اي لحظه، وقدامك R plus 2، يعني الشوفه فيها ممتازة. هاد l'immeuble راه ب l'ascenseur، والدرج ممتازين. هذا البيت الاول اخوتي، نتمنى الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا وعزكم الله. هنا كنلقاو طواليط بلديه، وهنا البيت الثاني. البيت الثاني اخوتي هذا الوليدات، الشرجم ديالو على الفرصده، بحكم l'appartement راها شوكيه، جوج فراصد، فيه بلاكار صغير ديال الوليدات، ثلاثة البيوتا. الناس اللي كيقلبوا على الدعم، هذه راه فرصة. هذه بلاكار، هذه راه فيها ثلاثة البيوت اخوتي وجوج واجهات. وهنا كنلقاو البيت الثالث، البيت الثالث اللي في البلاكار ديالو من الارض حتى السقف، فيه بانكو. انا نخرج ان شاء الله نوريكم الموقع ديال هاد l'appartement والشوفه ديالها. قدامك R plus 2، يعني كاين الشوفه مشمشه l'appartement. اذا خوتي ندير لكم واحد الاطلاله خفيفة على برا على l'appartement. صراحة appartement ممتازة، يعني مشمشه نهار كامل. هانتوما اخوتي العزاز، قدامك R plus 2، قدامك جرده قريبه جامع المرافق، الله يفتح على الجامع، الله يغني الجامع. وهذا البانكو ديال هاد l'appartement راه فيها جوج بانكوات، واحد جاي في كوزينه صغير. هانتوما اخوتي العزاز، هانتوما المشاهدين الكرام ديالنا، كنوريكم كل كبيرة صغيرة. ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا اخوتي، فضلا ليس امرا. اذا خوتي هاد l'appartement هي هذه ديال اليوم. كما قلت لكم فيها صالون وثلاثة البيوت، وكما شاهدتوا معنا في الفيديو مولاها كيطلب 37 مليون، 37 مليون. غيوقع واحد التساؤل كبير، الناس غيقولوا لك اخويا ب 37 السيد خصو يديكلاري لنا ب 29 30 باش نستافدوا من الدعم. ممكن، انا ماشي كنقول لك لا، ممكن. اذا خوتي هاد البريطمه هي هذه ديال اليوم، راها مفينيه مزيان. شوكيه راه باقا الطابق الثالث جوج واجهات، وباقي الطابق الرابع جوج واجهات، بقاو جوج براطم في هذا l'immeuble. الله يفتح على الجميع، الله يلغي الجميع. اذا الثمن ديالها كما قلت لكم 37 مليون. نتمنى الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعمونا تحفزونا. وراه عندنا بريطمات قل من هذا الثمن 33 و 32، فيهم غير جوج بيوتا. دمتم في رعايته، نلتقي معكم قريب.